لأن ورث ذلك من جده، كان جميل جدا. حتى زي حتى أنني سمعت بصرف النظر عن العبارة يعني عالما يقول: ليتنا من النساء في عهد الحسن لنحظى بريق الحسن. جميل رضي الله تعالى عنه، جميل في معتقده، في عبادته، في معاملته، في أخلاقه، في سمته، في هديه، في دله، في مظهره، في كلامه، في كل شيء. نعم رضي الله عنه. جزاكم الله خيرا. المريض الذي لا يرجى شفاءه في قول في مذهب الإمام مالك رحمه الله عليه أن ليس عليه قضاء، وفعل أنس رضي الله عنه يطعم عن كل يوم مسكين، لقول الله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. نعم. يسأل سائل: أبيع ملابس والقسط ولي أقساط وعلي ديون للتجار، هل علي زكاة في ذلك؟ إذا بلغ المال النصاب وحال عليه الحول وجبت الزكاة. والديون 3 أنواع: النوع الأولاني مضمون 100% أنه هيجي لك، ده عليه زكاة. النوع الثاني عكسه، مضمون 100% أنه لن يأتيك، لا زكاة فيه. النوع الثالث بين ما أدري هيردوه ولا ما يردوه، لا زكاة فيه حتى يكون في حوزتك. يبقى الديون على كم نوع؟ على ما فصل. والله جزاكم الله خيرا. حكم المسح على الجوارب في الصيف إذا تم لبسه على الوضوء؟ يجوز في الصيف والشتاء والربيع والخريف، وللمريض والصحيح، وللرجل وللمرضى، والمريض والمسافر والمقيم، وبعذر وبغير عذر. وهل هناك فرق بين الجوارب الخفيف والثقيل؟ بهذا فرق بعض أهل العلم، لكن الراجح أنه يجوز المسح على الجورب ولو كان خفيفا، كما بين ذلك شيخنا فقيه زمانه محمد بن الصالح العثيمين وغيره من أهل العلم. أما جماهير أهل العلم قالوا يشترط مما يمكن التتابع المشي عليه ويكون ساترا لمحل غسل الفرض من القدمين، واتفقوا جميعا على أن يلبسه على طهارة. ولوحظت في الآونة الأخيرة أن بعض الجوارب لا يرتقي إلى الكعبين. لا يمسح ما دام الشراب دون الكعبين. والكعبان هما العظمتان الناتئتان في جنبي الساق اللذان يسميان مسمار الرجل أو بز الرجل. وبز يعني لأنه بز ظهر وبدأ. ما حكم زكاة المال إذا تم حسابه؟